السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم حبيت أشارك معاكم طريقة خاصة يعني عدة وصفات بالبطاطس، بس بنقطعهم بطريقة مرتبة وحلوة. هنا عندي بطاطس، شو ما شاء الله هذه البطاطس كبيرة، وعندي يعني تقريبا 4 بطاطسيات عاديين. هنقص من الجوانب بهذه الطريقة عشان نحصل على آم، بطاطس طولية اللي بتكون زي اللي بتكون في المطاعم. وطبعا هذه القطع اللي احنا بنحصل عليها ما بنرميها، راح نسوي بها وصفة تانية إن شاء الله. بعدين نتقاسم معاكم الطرق اللي ممكن نحضر بها. يعني ممكن نعملها ببطاطس مهروسة، أو نعملها آه، أي نوع تاني ما تضيع معانا. طبعا ما في حاجة بنرميها إن شاء الله، الحفظ النعمة ما في شي بيترمي معانا، بس نحضر الشكل حلو، بس في نفس الوقت ما نرمي الحاجة. هنا حصلنا على الشكل الطولي هذا. هنا ممكن نضيف ملعقة خل مع شوية ملح، ونخليه يتنقع فيها لو احنا هنقليها عشان تيجي مقرمشة. فالطريقة دي بتخليها فعلا تيجي مقرمشة. يعني لو حطيتي ملعقة كبيرة من الخل وملعقة من الملح، وخليتيها فيها تقريبا يعني من ساعة لساعة ونص، هتصير معاكي جاهزة. ووريتكم الطريقة هذه انه كيف نحضر نقص بنفس الطريقة، كيف نقطعهم مربعات تيجي متجانسة مع بعض، يعني قطع ما تيجي واحدة كبيرة واحدة صغيرة لو احنا حابين نخليها او نحضر بيها وصفة معينة. اللي يضل انا حفظته في هذه العلبة عشان احضر بيه مرة تانية. وهنا اخذت ما يعني مقلة او طاسة، وحطيت فيها شوية سمنة وزيت زيتون، ونقليهم بهذه الطريقة. يعني ما نحتاج نقليها في زيت، نغمرها بالزيت، بس نخليها بهذه الطريقة أو نحطها في الفرن. إن شاء الله في مرة جاية أتقاسم معاكم طريقة جدا لذيذة، بتكون بنفس الوصفة. ممكن نعملها بشوية بهارات خاصة وتوابل. إن شاء الله تشوفوها معايا في وصفات القادمة إن شاء الله. وهنا لما تحمرت حطيت عليها علبة تونة، وهنا عصرت عليها ليمونة، شوية بهارات إيطالية أو بس الأوريغانو، شوية مستردة. وطبعا ظبطت هنا حطيت عليها بهارات الدجاج وتوم باودر، وزود شوية فلفل أسود. وخلاص نحركها كويس حتى تتجانس وتجي الوصفة هذه لذيذة جدا. ممكن تعملوها بعدة طرق، بس أنا اليوم اخترت إني أعملها كده وجبة فطور لو كنا صايمين أو عشاء. والنوع التاني الطويل أنا اخترت إني أحط عليه شوية بقسماط وملح طبعا وفلفل، وممكن تحطوا عليه بهارات مشكلة أو البهارات اللي بهارات الدجاج. وحطيتهم بهذه الطريقة وحطوهم في الفرن يتحمصوا، طبعا مع شوية زيت زيتون. وهنا عندي شوية سلطة فيها شوية خيار وطماطم وبصل أخضر وبقدونس، فلفل أخضر مقطع. هنا زودت في آخر لحظة، زودت البصل الأخضر مع بقدونس، وقدمتهم بهذه الطريقة. البطاطس جت جدا لذيذة ومقرمشة. طبعا زينتها بشوية ليمون، وبهذه الطريقة مع السلطة. لو تحبوا نتقاسم معكم بعدين طريقة تحضير السلطة، إن شاء الله تجربوا الطريقة وتعجبكم. ممكن تعوضوا كل اللي أنا حضرته بالطريقة اللي أنتوا تفضلوها إن شاء الله. كل الوصفات تنال إعجابكم. طبعا مثل ما قلت ممكن تعوضوا التونة بالدجاج أو بلحمة مفرومة أو أو تعملوها بأي طريقة تناسبكم، أو تحطوها بس لحالها مقرمشة. أشوفكم إن شاء الله في وصفة جديدة، في أمان الله.